صباح الخير أو مساء الخير حسب الوقت اللي بتشوفوني فيه. حبايبي متابعين قناتكم جيجي قراءة الفنجان. النهاردة حبايب قلبي جايبة لكم فال جديد وأخبار جديدة عن القادم لمواليد برج الحوت. اللي مشتركش في القناة ينزل بسرعة يشترك ويدعم الفيديو بتاعه باللايك، وإن شاء الله ربي يجعلني عند حسن ظن الجميع. كالعادة ناخد القراءة من منبع البشاير أو الرسائل أو التنبيهات، ولا يعلم الغيب إلا الله. النهاردة 12 نوفمبر يا برج الحوت، ونشوف فنجانك. عندك يا برج الحوت فرحة حلوة، عندك دعوة مستجابة، انت ناجح جدا في علاقاتك، في تعليم، في سفر، وعندك دعوة مستجابة يا برج الحوت، وفي أخبار حلوة جايالك. انت عندك عزومات وعندك لمة طيبة في بيتك يا برج الحوت، وإن شاء الله خير. انت يا برج الحوت بتتعب وبتبذل مجهود كبير في العمل علشان توصل لمنصب، علشان توصل للمنصب اللي انت تستحقه، وبالفعل عندك وصول لنجاح ومنصب بعد جهد وبعد تعب وبعد اجتهاد يا برج الحوت، وإن شاء الله خير. في أموال حلوة جايالك يا برج الحوت من عمل، وعندك انتقالات في عملك، عندك انتقالات أو عندك تنقلات في عملك، فيها زيادة في مرتبك. انت بتشتري حاجة حلوة في بيتك يا برج الحوت، بتفرح بيها وبتفرح الأولاد وبتفرح الشريك، وكمان انت في قرارات بتاخدها كلها لصالحك ولمصلحتك. عندك دعوات حلوة من حد كبير في السن يا برج الحوت، عندك دعوات حلوة من حد كبير في السن. الدعوات دي بتيسر لك الحال، بتفتح لك أبواب رزق كبيرة. عندك يا برج الحوت تفاهم مع الشريك ومع الأولاد والإخوات والعيلة، وفي مناسبات حلوة في بيتك وفي احتفالات حلوة. انت روحانياتك عالية وعندك نور بصيرة وعندك دعوات مستجابة يا برج الحوت. ادعي كتير وأكثر من الدعاء. عندك أخبار حلوة جاية من سفر، وفي حد عندك سافر وراجع على خير يا برج الحوت، وفي أموال جاية لك من سفر، وفي مشروع انت كنت شغال عليه بينجح، وكمان عندك النجاح في التعليم. الناس اللي بتدرس في نجاح كبير في التعليم، الناس اللي بتاخد كورسات أو دورات تدريبية أو بتتعلم حرفة، في نجاح، في شهرة، في تحقيق أرباح عالية. عندك نصر على أعداء ورجوع حق يا برج الحوت، وعندك كشف حقائق، وفي ناس انت بتكتشفها على حقيقتها، في ناس بتسقط الأقنعة عنها وبتشوفها على حقيقتها، ناس انت كنت مخدوع فيها، ناس ما كنتش عارفها على حقيقتها وبتبلك وبتكتشفها. انت عندك طاقة كبيرة من الحماس في العمل يا برج الحوت، انت قادر تخلص كل اللي وراك، قادر تخلص كل اللي وراك، بس انتبه على صحتك شوية، انتبه على صحتك شوية يا برج الحوت. ما تشتغلش اكتر من طاقتك، وكمان خلي بالك عند امضاء العقود والاوراق المهمة. راجع قبل ما تمضي، شوف انت بتمضي على ايه، اقرا الشروط الجزائية واقرا بنود العقد كويس جدا يا برج الحوت. ما ينفعش هنا حسن النية، ما ينفعش حسن النية ابدا يا برج الحوت، خليك حذر وخليك واعي، لازم تكون واعي ولازم تكون مركز. وكمان خلي بالك وانت بتتعامل مع حد اكبر منك في العمر او في المنصب، يعني مع اب او ام او رئيسك في العمل، تتعامل معاه بهدوء وبلاش العصبية وبلاش الانفعال يا برج الحوت. عندك وصول لهدف كنت بتسعى له، عندك نجاح في دراسة، عندك ترقية في منصب، عندك ترقية وعندك منصب في عمل، عندك نقلة حلوة من مكان لمكان أفضل، سواء عمل أو سكن أو سفر. انت في خلاف معاك بينك وبين حد أكبر منك يا برج الحوت، جايز الوالد أو الوالدة أو رئيسك في العمل. الخلاف ده هيتحل بس محتاج منك مرونة، وتقدم شوية تنازلات، قدم تنازلات شوية يا برج
الحوت، وده في مصلحتك علشان امورك تمشي، لان اي خطأ منك هتتحاسب عليه وهتكون خسران يا برج الحوت لا قدر الله. ربنا ما يجيبش اي خسارة. انت مضغوط جدا في العمل يا برج الحوت وعندك مشاوير كتير، فده مخليك شوية عصبي مندفع في اي عناد منك يا برج الحوت. اي عناد منك او اي انفعال او اي عصبية ممكن يخسروك، فخليك هادي ومرن وتعامل بدبلوماسية اكتر. خلي بالك يا برج الحوت، وما تخليش حد يمسك عليك غلطة، لان في ناس مركزة معاك، في ناس مستنيين لك غلطة، ناس مركزين معاك ومستنيين لك غلطة. ما تمسكش حد غلطة عليك يا برج الحوت، وخليك مرن وخليك هادي في تعاملك عشان امورك تعدي بسلاسة وعلى خير بإذن الله. من ناحية العاطفة يا برج الحوت، ان البدايات في عروض حلوة بتتعرض عليك، وفي ترسيم علاقات، وفي صديق عمل، في علاقة صداقة بتتحول لحب وارتباط وزواج. في عروض هايلة، بس احسن الاختيار يا برج الحوت، احسن الاختيار وفكر مرة واتنين وتلاتة قبل ما تاخد قرار. العلاقات المستقرة بتزيد استقرار، وبتزيد ود وتفاهم وحب متبادل، بس خلي بالك ما تسمحش بالتدخلات، ما تسمحش بحد يتدخل في العلاقة، ما تسمحش لحد يوقع، وما نحكيش اخبارنا وافراحنا نخبيها يا برج الحوت علشان داري على شمعتك تقيل. العلاقات المنفصلين او الغير مستقرة في نسبة رجوع كبيرة، ولكن لو كان بينكم اولاد. اما العلاقات المهتزة او اللي فيها طرف ثالث او العلاقات الغير مستقرة اللي فيها مشاكل او خلافات، البعض منكم بينهي العلاقة وبيبدأ علاقة جديدة تانية، والبعض بيقدم تنازلات شوية وبيتم صلح، على حسب انت عايز ايه يا برج الحوت، على حسب رغبتك وعلى حسب انت عايز ايه. وفي النهاية حبايبي انتهت قراءتكم. ما تنسوش اللايك والشير وتفعيل زر الجرس على كل ليصلك مني كل جديد، واللي ما اشتركش في القناة يشترك. وسلام.